السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. Alors في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نعرفوا النوع ديال la rame، سواء نعرفوا النوع ديالها عن طريق الشكل، غير نشوفوها نعرفوا le type ديالها، او نعرفوها عن طريق واحد logiciel. Alors نبداو بعدا نعرفوا اشنو هما هاد les types ديال les rames. كاينين 4 types des rames، 4 types ديال la RAM. عندنا DDR 1، alors عندنا DDR 1، DDR 2، DDR 3، DDR 4. كيفاش نفرقوا ما بين هاد les types بربعه؟ Alors هنايا نبداو بعدا ب DDR 2. DDR 2 نبداو بهادي. Alors هنا كيف ما كتلاحظوا هاد la bande هادي اللي عندنا هنايا، شوفوا شي لون كيبين مزيان، هاد la bande هادي، هاد la bande اللي هنا شنو كتلاحظوا فيها؟ هاد la bande فيها واحد الفراغ كاين هنا، هاد الفراغ هذا اللي ندير تحت منه سطر، هاد الفراغ كاين في le milieu، كاين في الوسط. اذا automatiquement هانتوما عقلوا كاين في الوسط، يعني قاسم هذيك la bande على جوج. اذا هذاك النوع ديال la carte c'est une DDR 2، c'est une carte RAM DDR 2. صافي سالينا من هادي، ندوزو ل DDR 1. الا كانت هذيك la bande فيها هذاك الفراغ، او هنايا كيكون هاد الفراغ ها هو هنا، وكيكون شوية فايت le milieu، فايت واحد ها هو le milieu، le milieu راه هنايا وهذا le milieu، ولكن الفراغ راه فايت le milieu على اليمين à droite، شي السهم فين كاين à droite، يعني DDR 1. صافي ندوزو ل DDR 3. هنايا le milieu ها هو le milieu وهذا le milieu، ياك الفراغ فين كاين؟ فايت le milieu بواحد شوية à gauche، ها هو السهم فين يكون à gauche. اذا هادي c'est une DDR 3. ايوا DDR 4 راه كتكون مختلفة على هاد الحالات اللي قلنا بثلاثة. شفتوا DDR 4 كيفاش كتكون مختلفة عليهم بثلاثة، مني ما كيكونوش هاد الحالات اللي ذكرنا، اذا راه DDR 4. Alors من بعد ما عرفنا كيفاش نعرفوا le type ديال la RAM انطلاقا من الشكل ديالها، نعرفوها نشوفوا la carte نشدوها بين يدينا ونعرفوا من الشكل le type ديالها. دابا كاين واحد نعرفوا كيفاش نعرفوا le type عن طريق واحد ال logiciel. هاد ال logiciel سميتو CPU-Z. Alors نشوفوا كيفاش نتيليشارجيو، غادي نكتبوا download CPU-Z، هي طلعت هي الاولى CPU-Z. غندخلوا الاول lien CPU-Z softwares، نهبطوا هنايا كيعطونا هنايا هاد les choix، يا اما نتيليشارجيو setup English ولا setup Chinese. غنختارو حنا English. هنايا غير كيعطيك واش تيليشارجيو هذاك setup version zip، حنا نتيليشارجيوه directement setup English. هنا كيعطونا download now وكتبدا تشارج. ها هي هبطات هنايا، هذه كنت déjà، المهم كنت déjà تيليشارجيتها، نعاود. المهم ها هي تشارجات بالزربه، كليكيو هنا ونبداو نانستاليوها. Next. هنا كيعطونا فينا نانستاليو une partition، حنا غنختارو next. انا خلاتي هنا قالك déjà كاين، واخا نختارو حنايا D مثلا، partition D. OK next next install، ايوا صافي finish. هنا غير كيعطونا هاد le fichier، كندخلو لل logiciel. المهم غير يعطونا هاد ال dashboard هادي. حنا الهدف ديالنا هو نعرفو ال type ديال ال mémoire، كيعطونا هنا بزاف ديال les informations، CPU، mémoire، SPD، ال graphique، ال bench، المهم بزاف ديال les infos. حنا بغينا غير نعرفو le type ديال la RAM. كنجيو هنايا ال mémoire، ايوا كتلقاها هنايا، ها هو le type وال size. Le type عندي انايا في الحالة ديالي DDR 3 وال size عندي 8 جيجا. هنا كتقدروا على حساب نتوما شنو عندكم، تقدروا تلقاو DDR 4، DDR على حساب نتوما، size 16 ولا 32 على حساب نتوما شنو عندكم. المهم هذا هو هادشي اللي كاين في هاد la vidéo. نتمنى نكون فدتكم، تكونوا استفدتوا في هاد la vidéo، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.